سلام البنات، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ نتمنى البنات تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم خير. اليوم ان شاء الله غادي نوجدوا glace بنكهه الحامض لعشاق الحامض، ندير له اضافات حصرية. كما شفتوا عندي واحد نص لتر ديال الحليب خصو يكون في الفريكو البنات، انا نسيتو خليته تجمد. هنا واحد sachet ديال ال poudre glace بنكهه الحامض، كيجي زوين البنات، جربوه الصراحة نكهة زوينة لعشاق الحامض اللي كيبغيو الحامض، كيجي زوين بزاف. كما شفتوا هنايا عندي sachet ديال poudre glace، sachet ديال crème chantilly. اللي ما بغاش يضيف crème chantilly يدير غير ربع يطرو ديال الحليب، ولكن راكم عارفين الوليدات كيبغيوه بزاف. من الاحسن ديروا نص يطرو. هنا عندي واحد 4 المعالق ديال الحليب بودره كما شفتوا، اللي متوفر عنده يديرو، اللي ما متوفرش ماشي مشكل. تقدروا تزيدوا دانون بنكهه ال vanille او اي نكهة اللي كتواتى مع الحامض، خوخ او اي حاجة. كما شفتوا ها هي بالنسبة للشونتي درتها بدون نكهة اي عادية، اللي بغى يدير نكهة ال vanille حتى هي يديرها. انا بغيت نخلي الحامض هو اللي يجي سميتو ديالو الطعم ديالو غالب، درت la crème chantilly بلا نكهة. هنا البنات غنحاولوا معاه لحقاش عندي هنايا الحليب جامد، نحاول معاه شوية بشوية بالطراب الكهربائي كما شفتوا. هنا البنات راه زدت عليه هادو قشور الحامض اللي شاطوا ليا على مركز الحامض باش نعزز النكهة الحامض كما شفتوا، حتى طربت حضفتهم باش تبقى النكهة ديالهم عاطيه. صافي البنات نبقى نطربو حتى كنحصل على واحد القوام خاثر شوية. كنجيب هذاك ال moule الدائري وكنغلفو بالسلوفان كما شفتوا، عاد باش نخوي فيه الخليط باش ما يفتتش ليا. كما شفتوا ها القوام ديالو انا كنوريه لكم بالمعلقه. ها ال moule ديالي راني غطيته بالسلوفان من تحت، كديروا ليه بحال واحد البندير كتغلفوه من تحت وكتخليوه من فوق، كتحاولوا ديروا داك السلوفان مزيان باش ما يسيح لكمش من تحت. كديروا نصف الكمية، اللي بغى يدير الكمية كاملة يديرها، انا هنا درت غير نصف الكمية. هنا جبت كاوكاو عندي كرملته، خلطته مع شوية د العسل، شوية د القرنفل، شوية د حبه الهيل، شوية د الباديان. صافي البنات وطحنتهم مزيان. هنا جبت واحد البيمو حتى هو بنكهه الحامض. هنا التمر قطعته، التمر كيكون شوية طري معجون ودرتو هكا كيجي زوين البنات. الحلاوة مع الحموضيه كتجي زوينة، كنتمنى تجربوها. بالنسبة للكاوكاو اللي بغيتوه تشدوه تحمروه وديروه عادي، بغيتو تنكوه بالمنكه صراحة كيجي احسن. عندكم الباديان، عندكم قرنفل، عندكم الكوزه، اي حاجة نكو بها. ما عندكمش ديروها غير هكاك، طحنوه هرمشوه ديروه. الا كان عندكم biscuit sablé حتى هو هرمشوه ديروه. هنا هاد البسكوي بنكهه الحامض، كو عارفين كنمشيو بنفس ال goût، ما كاينش ماشي مشكل. هذه كتبقى اضافات اختيارية من طبيعة الحال، بغيتو ديروا غير ال glace هادي حتى هو تيجي زوين. كما شفتوا هنايا درتو في الحكاكه الغليظة وكنحاول نفرقو بشكل متساوي. هنا دوك الطريفات اللي بقاو لي ما تحكوش كنديرهم غير بيدي كما شفتوا البنات. المهم كتبقى هذه اضافات اختيارية، كل وحده وتضيف اللي بغات. هنا زدت عاوتاني الكاوكاو، صراحة كيعطي واحد le goût زوين البنات. ما كانش متوفر ماشي مشكل، كما قلت لكم اي حاجة متواجدة في الدار البنات حاولوا هادو الاضافات. كيبقى كل مرأة والابداع ديالها، كيبقى كل مرأة و la signature ديالها، اللي عندها شي حاجة في الدار ديرها ماشي مشكل. هنا البنات غنخوي الكمية اللي باقا كما شفتوا، غنحاول نديرها بشكل متساوي. وهنا البنات كنقدم التحية لخويا اتوميكس، المشرفات، المجموعة الاتوميكسيه كاملة فردا فردا، كل وحده بالاسم ديالها. كنقول شكرا البنات على الدعم ديالكم، شكرا البنات على التعاون ديالكم، شكرا بزاف، شكرا على التعليق ديالكم. واللي بغات البنات تنضم لينا لهذه المجموعة، راه مجموعة ديال دعم القنوات بالمجان، اي حاجة محتاجاها قنواتكم، يا عصافير يا ساعات يا super chat. اي حاجة مرحبا. هنا من بعد البنات كندخلو الفريغو، كيبات في الفريغو حتى الصباح كما شفتوا كيصبح جامد. هنا البنات راه الطبسيل ما درتوش في الفريغو اللي غنحط فيه ال glace، من الاحسن ديروه في الفريغو كما شفتوا راه دا كي démoula، لحقاش راه الصهد اي كنخرجوا من الفريغو كي démoula. حتى الطبسيل كما قلت لكم ديروه في الفريغو باش ما يبداش يذوب. كما شفتوا هنايا راه الطبسيل كان سخون، راه حتى ال glace يذوب، راه الحرارة البنات عندنا الحرارة في هاد الايامات، الله يلطف بينا. كما قلت لكم البنات اللي بغات تنضم لينا مرحبا بها، راه الدعم بالمجان بهواتف حقيقية من فرنسا في جميع شروط اليوتيوب. مرحبا بكم الف مرحبا. اللي بغات تنضم تخلي ليا تعليق، الف مرحبا بها. هنا البنات هذيك البيمو بنكهه الحامض كما شفتوا قسمتو هكا مربعات او مستطيلات على حسب الذوق كما شفتوا. كما كنقول لكم تقدروا تاكلوه هكا، كتقدروا تزينوه تزيان بطبيعة الحال، كتضيفوا اضافه. وتا الدراري كيبغيو شي حاجة مزوقه، راكم عارفين الوليدات اي حاجة مزوقه كيتبعوها. بغيتو تفرحوا بوليداتكم ديروا لهم هاد التشكيلات. هنا راه درت لهم واحد الوريده بالكراميل حتى هي جات زوينة الصراحة. هنا ال vermicelle coloré كما شفتوا حتى هي درت واحد شوية من الفوق عطات منظر. هنا جبت هاد la sauce ديال ال fraise، ولادي ما تيبغيوش sauce caramel، ماشي كلهم، شي كيبغيها شي ما كيبغيهاش صوص ديال الكراميل. هنا درت صوص ديال ال fraise كلشي كيبغيها، صافي درت لها صوص ديال ال fraise وصافي. نتوما البنات الشكل ديالو كيجي زوين، المقادير اللي هي بسيطة، التزيين حتى هو بسيط، piment vermicelle و la sauce عطات منظر زوين. كنتمنى البنات تجربوه ويعجب وليداتكم. كنتمنى هاد الوصفة تلقاكم بخير وعلى خير البنات. دائما كنقول لكم اللي منيه شي حاجة في خاطرها يا ربي يوصلها ليها، اللي مريض الله يشافيه، اللي ناوي شي حاجة في خاطرو يا ربي يحققها له. هنا البنات غنقسموا ال glace تشوفوه من داخل كي كيجي كما شفتوا راه بدا كيذوب، راه الحرارة وداك الطبسيل راه une fois قاسو ال glace بدا تيذوب. الحق الصهد البنات عندنا الصهد بزاف، الله يلطف بينا والله يبرد علينا في الدنيا وفي الاخرة يا رب العالمين. هانتوما البنات من داخل كيجي داك الكاوكاو والتمر وداك البسكوي من داخل مقرمش، كيجي زوين البنات الصراحة. كنتمنى تجربوها بهذه الطريقة ويعجبكم. ولا عجبكم الفيديو ديالي ديروا j'aime، خليو commentaire زوين وبارطاجيو مع الاهل والاحباب البنات، وتبقاو على خير الى فيديو قادم ان شاء الله.